اللي بده يحضر ريال مدريد هيدا الموسم بده دائما يحط حبة الضغط تحت لسانه، خاصة إذا كان عم يحضر مباريات الدوري، لأنه ريال مدريد بتخبط جدا كبير، واللي دائما عم ينقذوا بالمباريات الكبيرة مثل ما صار بالكلاسيكو الماضي، إنه جودة اللاعبين الموجودين فيه لأنهم على أعلى مستوى. بس لما يكون سباق الدوري طويل، ولما يكون اللاعبين يعني مودي باللعب، مرة عبالهم مرة مش عبالهم، ولما يكون المدرب أساسا ما كتير اختصاصي بالدوريات واختصاصه دوري الأبطال، دائما بيصير هيك مثل ما صار اليوم. ريال مدريد بيهدي الصدارة لجيرونا، وأكيد من خلف جيرونا لبرشلونة وأتلتيكو مدريد. ريال مدريد بيتعثر مثل العادة، وما بتعرف سبب لهيدا الشيء غير انه لاعبين ريال مدريد عندهم رعونة، غير انه الادارة ضلت تحور وتدور حول كيليان امبابي لحتى تفتتح الملعب. اما جابوا ولا مهاجم، جابوا خوسيليو، ويلا تعال يا خوسيليو شيل قد ما فيك تشيل، وبعدين ما قدر يشيل، وصار جود بيلينغهام هو يشيل الفريق، لاعب الوسط الغير متخصص لا بالتهديف ولا حتى هو مهاجم ورأس حربة لحتى يخلص لك. صراحة أنا إذا بدي حلل هيدي المباراة شيء بوجع الراس، بس فينا نقول إنه لما الفريق بيوصل للمرمى وما بيحقق أهداف بيكون فعلا هيدا الشيء له علاقة برعونة اللاعبين. أما لما اللاعبين ما بيوصلوا للمرمى، هون نحن فينا نلوم المدرب. انا ما بلوم كثير كارلو انشيلوتي على اللي صار، كانوا اللاعبين عندهم استهتار ورعونه من ميلي. اما جزء كارلو انشيلوتي صراحه انا بشوف انه انت خي عندك جود بلينغهام، يعني شفته شوي زبط معك، شوي عم يجود معك بالمباراه، مش والله نركب على ظهره، مش نحط له سكه الحمير ويلا بدنا نحرط عليك، انه ما بيصير هيك. انصاب اللاعب ومصر يحطه لحتى يموتوا على الاخر. هيدي من جهه، لانه حتى السنه الماضيه فينيسيوس جونيور كان قادم من البرازيل ومن المباريات الدوليه ولعبوا وخسرنا نهائي الكاس من وراء هيدا الموضوع. وكارلو انشيلوتي ما بيتعلم انه لما بينصاب لاعب عندك ولو كان اهم لاعب تطلعه تريحه حتى ما تخسره. صراحه يعني ضمن كل هيدي الظروف اكيد ريال مدريد حيخسر، لانه من جهه استهتر، من جهة المدرب يعني ما عرف يتصرف، لأنه ما عنده نفس كتير للدوريات، ولأنه دائما مصر على تشكيلة واحدة ما بيغيرها. كل هدول الشغلات أدى إنه ريال مدريد يوقع ويطلع بالتعادل، منيح ما خسرنا كمان. صراحة شيء مؤسف اللي صار، بس سباق الدوري طويل ولسه رح نشوف كبوات كتير مثل هيدي، لأنه ريال مدريد غير جاهز، وإن شاء الله ما نطلع بموسم صفري. سلام.